rapidly prescribe antitussive الجوافيناسين. يقول لك given its proven safety record. امين absence of drug interaction. ما في drug interaction بالناس الكبار اللي ياخذون ادويه اخرى. يعني الببليك desire to treat productive cough with home remedy. يعني البيشنت يريد شراب مال قحام، يصير بقحة يجي صيدليه ما يرهم وتقول له انت روح انكريز فلويد انتيك وسوي تشيكن سوب. يريد شراب مال قحة يرجع بيه للبيت، عنده اكسبكتيشن. فانطيه اذا عنده كف انطيه كف سيرب بكوافيناسين. It would seem reasonable to supply OTC cough medicine containing guaifenesin. السوبراسنت اللي هي نفسها انتيتوسيف فور دراي كف ما يرهم تنطي سيرب بكوداين او فولكودين او ديكستروميثارفان. طبعا الكودين والفولكودين ما يعطوهم بالعراق. ديكستروميثارفان هم قاموا يتحفظون منه، يخافون من الابيوز بوتنشال مالته كونها يعني اوبيويدز. يخافون ان البيشنت ياخذوها يشرب كل شيء حتى يحس بيوفوريا وهاي الامور، فيعني لا فيها ابيوز بوتنشال. زين هذن يشتغلون على الكف ريفلكس بالمدلة، فهن يسوون وسبرس الكف يعني. فما نعطيها البيشنت عنده دواء كف ونخلي السبيتوم متجمع بريه وما يصير له كليرنس ويروح يعمل النيومونيا. زين نعطيها للدراي كف. زين ديمالسنت اللي هي هاني لينكتاس هذني pharmacologically inert لكن they reduce irritation. مثل هذا مثلا بروسبان الموجود بالصيدلية، زيكاف، هذني هربال ريميديز بس هذا بيهن ثايموس بيهن زعتر بيهن هاي امور بس ترطب. كورت الفارينكس prevent coughing. زين الانتي هيستامين اشهر واحد يستخدم هو الدايفينالهيدرامين الالارمين بجرعة 50 ملغ يشتغل يوقف الكف. زين وبنفس الوقت اللي عنده كف ما يقدر ينام، بس من ياخذ انتي هيستامين ينام يعني يوجولي. الانتي هيستامين could reduce some of the symptom of cold. يعني اذا الكف سببها الكومون كولد اللي هي اهم سبب، اللي هي السبب الشائع الفيرال كف، ف could reduce the symptom of cold اللي هي رينوريا sneezing. فهذا الحكي اتطرقنا له بالمون كولد. قلنا هي الدايفينالهيدرامين اشياء الانتر اكشن اتطرقنا لها بذيك المره، اللي هي يعني ما تعطون شي ينعس الواحد. اول ما تساله اذا تعطي اكتيفيد، اذا تنطي شي بكلورفينرامين، اذا تنطي شي دايفينالهيدرامين، تقول له عيني انت تسوق، اذا تسوق قال تاخذه ات نايت. اذا انت ما عندك سياره وقاعد بالبيت وعندك اجازه من الدوام اخذه مو مشكله بالبيت. بس واحد يسوق وتنطي دواء ينعس يعني ترى يسوي حادث. انتبهون على هاي الامور زين والانتراكت وذ الكحول هذا من الانتي هيستامين او سي ان اس ديبريسنت اللي هن البنزودازيبين المهدئات الفاليوم وجماعتها. فيكون additive effect. هذني ينعسن وذني ينعسن، ذني سطران فadditive effect على CNS. زين because of their anticholinergic side effect. من اقول لك شنو الانتيكولينرجيك side effect لازم تعرفها. dry mouth, urinary retention, blurred vision, constipation, sedation. مهم تعرف شنو الانتيكولينرجيك side effect كفارماسيست. لان شاعوا ويا هواي ادويه مثلا TCA مثلا تحبون يعني الأمثلة أشرح لكم أمثلة بالمحاضرة؟ الأمثلة تثبت المعلومة كلش مهمة. أوكي هذا أكمل من وقت حتى نعطيكم مجال ترتاحون أو تأخذون كوفي if you are addicted to coffee. زين قلنا الانتيكولينرجيك سايد افكت ويا ما تصير ويا الهايوسين اللي هو بسكوبان عنده significant anticholinergic side effect. هسه تشرح لكم دكتورة عبير هم على الارتبال باول سندروم وتحكي لكم عليه.
ويا تي سي اي او انتي سبازماتيك. انتر اكشن او سايد افكت وكوجن، مثلا اقول لك انطيني الانتر اكشن والسايد افكت والكوجن. الانتر اكشن قلنا ويا السي ان اس ديبرسنت يصير اديتيف افكت، هذني سطران ذني سطران، ويا الكحول هيبنوتيك انتيكولينرجيك هذني اديتيف. السايد افكت مالتها شرحناها، هي الثيرد جنريشن انتيستامين. هذا ان الانتر اكشن والسايد افكت والكوجن للفيرست جنريشن انتيستامين. وذ كوجن بالناس اللي عندهم كلوكوما، بالناس اللي عندهم ليفر ديزيز، بالناس اللي عندهم ابيليبسي، لان احتمال يصير عندهم شويه تزيد عندهم الفريكونسي اوف اتاك مال الابيليبسي بسبب الكومن كولد. ترى يعني احنا بنشمرها نقول يعني الانتي هيستامين هي زيدت الابيليبسي الا بهاي دوزز وفريكوينت ادمنستريشن. ترى هو الانفكشن اصلا يزيد الفريكونسي اوف اتاك. هذا الجدول انتم حاولوا ذيك المره، بس هو عاده انه مثلا الكف سبرسنت الكودايين من يا عمر ننطي 18 فما فوق، ديكستروميثافان 12 فما فوق، فالكودين 6 سنين فما فوق. شنو السايد افكت مالته؟ كونستيبيشن. الاوبيود كلكم تعرفون السيجنيفيكانت سايد افكت مالته كونستيبيشن، لذلك من نعطيها للالدرلي الجوينت كونديشن اكو خطه اوبيويد اللي هو ما له ابيوز بوتنشال، ما اتذكر اسمه بالضبط هسه ما يحضرني، ويا باراسيتامول. فنخاف يعني ما انطي يعني اقول لهم دائما الالدرلي اكيوت يوز، الالدرلي هو اصلا يصير عنده كونستيبيشن اللي هو امساك، فما هاي فنخاف من هذا. بس هي طبعا امن من الناستيرويد اوكي، او هاي اشياء صعب عليكم عافيه ما نفوتكم فيش قصص. انا الخامس ارتاح اكثر بالحكي وياهم، لان ادري انهم هاضمين الرابع وماخذين هواي مواد وواصلين مستشفيات فارتاح. بس انتم يعني ما اريد اقول لكم شغلات اكثر منكم، خاف تكون تو ماتش فور يو at this stage. زين الدراج انتر اكشن ويا من حكيناها، شو وقت الكف سبرسنت شو وقت كوجن بالاسمه. ليش اريد تاخذون هذا هوم وورك؟ ليش الكف سبرسنت should be used with caution بالاسمه؟ كلكم تجيبوا لي اياه تدزوا لي اياه على الايميل، حدزلكم هسه الايميل وتدزوا لي عليه هذا الهوم وورك، او على جوجل كلاس روم. عندنا جوجل كلاس روم انا دكتورة عبير ولا واحد بكم مضيف للصف. ليش ما هذا كريم يعني تنضافون للصف مال الجوجل كلاس روم الكلينيكال فارماسي كلاس كلكم تنضافون. هاي توجيهات جامعة، لازم كلكم تكونون على الجوجل كلاس روم. اوكي الهوم ورك راح انزله اليوم على الجوجل كلاس. المادة اللي ترفع المناعة قلنا التشيكن سوب اللي هي الشوربة مالت الدجاج، او اللي نسميه بالعامية التشريب التشيكن سوب، ترفع المناعة والكلير انفكشن، يعني بيها هواي ايفيدنس تحكي عليها، لان قلنا هي سيلف ليميتنج الفيرال كف. زين الكود راح ارجع ادزلكم اياه اليوم، لا اريد هوم ورك هسه انزلكم اياه. اوكي بالبريجننسي احنا بس افويد بالثلاث ترايمستر، نخاف من الولد تدراول. شورت بيريد اوكي، يعني يقول لك اذا 3 ايام او يومين اور اونلي بدها تنطي لا تخاف بالبريست فيدنج. ريبورت اوف ديكستروميثازون كوزنج دراوزنس اند بور فيدنج بالبيبي، يقول لك اذا وحده ترضع ابنها وتاخذ شراب مال ديكستروميثورفان احتمال هو من يوم ما ينسطر لان يسوي اكسكريشن بالبريست مالك. احنا شلون شوفوا البريجننسي نخاف من اول 3 شهور لان تتكون بها اعضاء الطفل، فلذلك البي ان اف حاط لك كل الادويه كلهن استخدامهم بالبريجننسي. اكثر شيء يقول لك مانيفاكتشر ادفايس افويد، بس اكو لسته معينه اللي هي 100% احنا نعرف تيراتوجينيك او ابورتوجينيك، يعني تسوي مسكرج، تسوي شنو مسكرج يعني فقدان الطفل، يعني احنا نعرفها ادويه مثلا فهذا نتجنبهن. اكو لسته 10 ادويه اعطيكم اياها بالخامس، او اهل النساء يعطوكم اياها بالخامس. زين بس يعني الفكره اللي توصلكم اياها، يعني مثلا التتراسايكلين الدوكسيسايكلين هذا كونترا انديكيتد، الكينولونز كونترا انديكيتد،
هذا كلهن كونترا انديكيتد اصلا يسوي هذني ابورشن. زين منو بعد هي كونترا انديكيتد؟ التريتينوين، هذا اللي يستخدم لعلاج الاكني الاورال تريتينوين، او حتى التوبيكال. حتى التوبيكال ما يصير، رغم يقول لك الابزوربشن مالته قليل وانلايكلي، وانا اقول لك الابزوربشن قليل وانلايكلي، بس لا ما نستخدمها. تريتينوين هي فيتامين اي ديريفيتيف اللي بيها كلش ادفانتج هواي. زين كلش بيها ادفانتج. انتي ايجينج ايضا هي لها ادفانتجز. زين بالبريست فيدنج من شنو نخاف يصير يعني this medication is excreted in large quantity بالبريست ميلك، واللي يصير فيدنج للانفنت، والانفنت احتمال من يصير له absorption للسيستميك سيركوليشن للسيرم مالته، فتطلع عنده adverse effect. فلذلك نخاف من بريست فيدنج انفنت. زين ما يخالف اوكي طيب understood great. الدايفينال هايدرامين هم شارح شنو اعراض جانبيه، شو وقت من الطيب بالبروستاتيك انلارجمنت. ليش من الطيب بالبروستات انلارجمنت الانتي هيستامين؟ اكيد يقول لكم اياها بالمختبر. يلا احكوا عيني، فتحوا المايكات واحكوا ليش من الطيب بالبروستاتيك انلارجمنت الانتي هيستامين؟ شنو اسمك عيني؟ ملاك اوكي، حتى اتذكر اسمك حتى بالاخير يعني اعطيك بونص. جريت لان يسوي urinary retention. زين هذا التيبل تحفظوا اياه مثل اسماءكم. اوكي هنا الكف الكف يقول لك treatment for children تحت ال6 سنوات. advised to make the patient to drink more fluid and potentially try non-pharmacological cough syrup such as demulcent. يعني الهاني اي ما هذا اعرف متى تطلع الصورة. يعني apology انه ما هاي لان اوكي يعني ان شاء الله انا الاسبوع الجاي تاخذكم دكتورة عبير بنفس التايم، تتطرق لكم للجي اي تي سيستم، راح تاخذكم الديمو ما تكون جديدة عليكم. ورا دكتورة عبير ورا ما تكمل لكم الجي اي تي سيستم ارجع انا اخذكم انذر سيستم. فيعني النكست 2 ويكس دكتورة عبير حتكون ماي كوليج، هي حتكون تعطيكم المادة. زين اللي عنده انسولين ديبندنت دايابيتس، عين اللي عنده دايابيتس احنا نعطيهم دائما حب ماس اللي هي لوزنجز. اللي عندهم دايابيتس دائما نعطوهم شوجر فري اللي هي ستريبسل. صح غالية بس الأفضل ما نعطيهم شراب بشكر وما نعطيهم لوزنجز بيها شكر، لأن هاي تسوي ويرسنينج للبلاد جلوكوز كنترول، وهذا شيء احنا في غنى عنه. زين فاحنا whenever possible ننطي ديمالسنت اللي هي الهوني. انا اول شي ما كنت اؤمن بالهوني، بس مرة هم صارت عندي كوف اخذت هاني يعني اي صحيح I know it's too much for إيه صحيح راح هاي ما بقى لي شيء سلايد واحد وخلصت. هاي تحت ال6 years قلت لكم ذيك المرة ليش الام اتش ار اي ما تقبل نعطيهم او تي سي كاف ان كولد ميديسن للاسباب التالية. هاي حيل مهمة. ليش ما ننطي الام اتش ار اي؟ ليش ما تقبل ننطي او تي سي للchildren under 6 years؟ تقول لي 1 2 3 مهمة. زين الانت هذا مجرد اعادة للحكي اللي شرحناه. زين النايس جايدنس تقول انتي بكتيريال should be considered if. هاي حيل مهمة. شو وقت نعطي انتي بايوتيك؟ احنا كلها شرحناها لحد الان هي فايرال كف 90% هي فايرال كف وريزون اتس اون ما تخوف، بس شو وقت نعطي انتي بايوتيك؟ اذا البيشنت سيستماتيكلي فيري انوال، عنده حرارة قوية، دقات قلبه سريعة، ملز، هيدك، الالارميك فيتشر. طبعا مو انا انطي انتي بايوتيك، اسوي له ريفيرال الفيزيشن يعطي انتي بايوتيك، لان معناته ما دام محتاج انتي بايوتيك عنده underlying
at high risk of serious complication. يعني شنو احتمال يصير عنده complication مو فلو او common cold وراحت وكف self resolving مثل ما قال British Thoracic Society. احتمال عنده pre existing comorbid condition، احتمال عنده عجز بالقلب، عنده COPD باللنج، عنده kidney problem. احنا نعرف انه with aging تقلل الرينال function، يعني بالطبيعي هو ويا الايجنج تقلل الرينال فانكشن. يعني اهن الرينال فانكشن مالتهم مو مثلنا، وبعدين نشرح لكم يعني بوقتها. او اللي عندهم اميونو سبريشن ياخذون كانسر كيمو زين، او ياخذ بيولوجيكال ثيرابي، هذول ريفيرال راسا. ليش اقول لكم احنا نسال ايش عندك امراض وشنو تاخذ ادويه؟ حيل مهمه هاي الاسئله زين. يعني مره واحده جتني عندها UTI، فانا انطي عادي UTI يعني تريتمنت انا امسكك. فدا اقول لها انت عندك امراض مزمنه؟ تقول لي لا. دا اقول لها مسويه عمليات قبل؟ تقول لي ايه انا زارعه كلى واخذ علاج يعني لزراعه الكلى اميونو سبريسنت. فراسا قلت لها ريفيرال. ليش؟ قلت لها انت زارعه الكلى بفلوس، اذا صارت عندك انفكشن يصير سكارنج للكلى هاي زرعتيها وتروح، فروحي اخذي انتي بايوتيك ويعني ريفيرال بيتر. فانت من الهيستوري حيل يعني will guide you، الهيستوري حيل يساعدك، لا تستخف الهيستوري. اذا كان هاي الحالات مال الانتيبايوتيك وكونسيدر انتيبايوتيك والطبيب يعطي انتيبايوتيك، عرفتوا شو وكيز؟ at high risk of complication systematically unwell عبر ال 65 with 2 or more of the following or older than 80 with 1 or more of the following. إذا عنده hospital admission بالprevious year، إذا عنده سكر، إذا عنده heart failure، إذا عنده oral corticosteroid، لأن كلهم ينزلون المناعة، they are more likely to develop secondary bacterial infection، فلذلك يحتاجون antibiotic. حيل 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 مهمة، يعني مهم انتو شو وقت يوريفير، هاي هم مهمة وشرحناها previous slide، بس هنا توضيح أكثر. So that's me، خلصت المحاضرة. I hope you enjoyed